رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. وبعد، فإن تذكر الأذذار من الأشخاص الذين قد لا يتكرر مجيء أمثالهم ضرورة لكي لا ينسوا ولكي يتدرب الآخرون ويسيروا على نهجهم. فأما النسيان فهم لا ينسون، لكن أن يتدرب الآخرون فيحتاجون إلى أن يروا إعزاز وإكرام أهل البلد أولا، يعني العراق بغداد، ثم ينتقل ذلك الإعزاز إلى البلاد الأخرى. العراقيون حقيقة مقصرون في نقل كل ما عندهم من الفضائل، فلا يعرف أحد إلا سفير الأغنية وسفير المقام، وغيرهم محصور في نطاق ضيق. فالواجب على كل من يستطيع أن يوصل إلى الجهات التي تتولى إذاعة البرامج المختصة، يعني مثلا يوم الخميس أنا يشوف نور الشام يطلعون بها برنامج مقامي، وإن كنت غير يعني عارف بالمقام معرفة دقيقة، معرفة سطحية جدا، لكن ألتذ وأتونس، ويحللون هاي الأمور ويطلعون قراءات المصريين ويطلعون تواشيح اللي احنا نسميها تواشيح وأذكار، هم يستضيفون أحد الوشاحين. أنا في ظني لو وصلت تسجيلات العراقيين وعلى رأسهم المرحوم الحافظ خليل إسماعيل إلى الأماكن التي تتولى هذه الأمور لا أعجبوا بها وتداولوها بالنقد والشرح. النقد مو يعني الاعتراض والتهديد، وإنما بيان مواطن الجودة ومواطن التحليق والعلو وما شاكل ذلك، والمناسبة مثلا في الصوت والشدة والرخاوة وما يسمونه أهل المقام بالجواب وجواب الجواب. يعني اليوم صدفة كنت أسمع على أحد القنوات قراءة للمرحوم رحمة الله عليه، فهذه المناسبة بين شدة الصوت والمعنى نادرا ما تجده. يعني هم يحاولون أن يسعون لإيجاد هذه الناحية عند القارئ المصري الفلاني والفلاني، لكنها لا تجدها بوضوح كما تجدها عند العراقيين عموما وعند الحافظ خليل رحمه الله. فهو مفخرة العراق، مفخرة القرآن الكريم، مفخرة المقام العراقي، مفخرة الأصوات البغدادية الرخيمة المتوارثة اللطيفة التي تدخل الدفء والحنان إلى النفوس. فيجب أن لا نفرط يعني أحيانا، وهذا كلنا وقعنا به، الحسد. ليش تهتمون بحافظ خليل إذا ما نوصل أشرطة للمكان الفلاني؟ ليش بس هو زين؟ أنت همينة وصل أشرطتك يا فلان الفلاني والآخر العلاني. وأحيانا الحسد، وأحيانا القضايا المادية يعني. لكن الآن هو توفي رحمة الله عليه، وأيضا ما اشتغل في موضوع الموالد والمناقب حتى ينافس وينافس، وإنما اكتفى بالقرآن الكريم. وهذا قليل من قراء القرآن من لم يخوضوا في مخاضة المولد وقراءته.
هو لا خير فيه، لكنه سبحان الله يعني قد يؤثر كثيرا على هذا القارئ في بركة القرآن لوحده وتمكنه من القراءة بشكل يعني يطرب النفس ويطمئنان الروح إلى المعاني التي يحاول إبرازها بقراءته. فأنا أحمل كل الحاضرين يعني أمانة في حمل التراث العراقي إلى الغير، وخاصة الذي يفتخر به، وما يفتخر به قلة، على رأسهم صاحب الذكرى الحافظ خليل إسماعيل. أنا في مرة من المرات كنت رايح لمكة، فكان مرحوم الشيخ سعيد الشيخ قزاز، وعند الطلاب يدرسهم يسمعهم مسجلات، فوعدته أن أرسل له تسجيلات العراقيين في السنة التالية، ولفت موعدي ولم يسعفني من يعنيهم الأمر. يا بنطيني أنت من تسجيلاتك، فلان من تسجيلاتك، فهو يدق لهم التسجيلات المصرية وأحيانا السعودية. الآن القراءتان المصرية والسعودية ولا يعرف الناس غيرها، يعني لا يوجد في العالم الإسلامي غير ذلك. علماء المغرب أو قراء المغرب لا يعرفون أحد أساسا، وقراءتهم تختلف، أسلوبهم يختلف. هذا من ناحية. بقية الأنحاء ليس لهم متمكنون ينصتوا إليهم أو يجذبون السامعين. فندعو إلى الفقيد صاحب الذكرى بالرحمة، وأن يرفعه الله بالقرآن. آمين. وإخلاصه للكتاب الكريم جعله مذكورا ويضرب به المثل ويستشهد به وبقراءته، فهو يعني طابع فريد ينفرد عن بقية الآخرين. يعني أنا كنت من أنا شاب مغرم بالحافظ مهدي، لكن الحافظ مهدي رحمة الله عليه هو مبرز، لكن ما عنده صوت ولا مساحة عريضة ولا هاي شوية قمت أسمعها منه ومن حافظ خليل إسماعيل، جمع الله له كل ذلك. فندعو له بالرحمة ونحض أحبابه وأتباعه على إيصال تسجيلاته إلى النقاط التي تقوم بالنشر والبث أو تعريف الناس بأمثاله، وهذا تقصيرنا جميعا، وندعو الله أن نتلافى هذا التقصير. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد، والفاتحة إلى روح الفقيه. جزاك الله خير، بارك الله فيك. من باب الأمانة حقيقة. الله يرضى عنا الحموم. ما سجل لك يعني؟ سجل. لا مو هاي، لا مو هاي. سجل. سجل. الله يرضى عنك. ما راح نزل، راح نحتفظ به يعني. سجل. السيد محمد فاضل من خلص أصدقاء الحافظ خليل، وأكثر واحد بينا يعني هسه احنا نقول أكثر واحد بينا خدم الحافظ خليل، وجزاه الله خير الجزاء. من جملة النفحات الطيبة اللي سواها، يعني أنا خادمكم كنت في سوريا.